الندوة هذه في الحقيقة هي ندوة مهمة جدا، على خاطر احنا في حاجة إلى النظر في اللغة متاعنا، اللغة العامية، اللغة اللي يسميها بعضهم يسميها عامية فنسميها دارجة. لنقل اللغة الدارجة التونسية اللي هي بنت العربية، اللي هي جاية من العربية، اللي 80% أو أكثر، تقريبا 90% من المعجم نتاعها هو معجم عربي، نحوها عربي، صرفها عربي مبسط. حينئذ احنا بالنسبة لنا حاجة مهمة جدا هالدرجة هذه. علاش؟ على خاطرها تمثل خصوصيتنا. احنا عرب لكن بخصوصية تونسية، وهك الخصوصية هذيك هي اللي تصنع الاختلاف الثقافي، الاختلاف اللي احنا به ندخل للعولمة بخصائصنا نحن. انا ممكن نكون نتكلم بالمصري لكن ما نكونش تونسي وقتها، يلزمني نكون تونسي عربي صحيح، والعربية نعتز بها، هي اللغة اللي توصلني بجذوري العربية وبلغتي العربية الأصلية. لكن الدارجة متاعي التونسية هي اللي توصلني بواقعي بذاتي، أنا اللي موجود فيه، بالمكان اللي أنا موجود فيه، باعتزازي بذاتي. هذا اللي أنا نلوج فيه وقت اللي نبحث عن الدارجة التونسية، وقت اللي نكتب بالدارجة التونسية، وقت اللي نغني بالدارجة التونسية، وقت اللي نحب بالدارجة التونسية. هذا الكل ممكن يمشي لو كان أنا نضيع الدارجة التونسية لا قدر الله في ما يسمى أنا نسميه توا بالتلوث اللغوي، اللي هو استعمال برشا لغات وحتى لغة. بالنسبة للندوة هذه موضوعها هو موضوع من أهم المواضيع اللي تطرح اليوم في تونس في باب ما يسمى الهوية، وما نتحدث عنه عادة بمنطق الهوية. هو أساسي أنه اللغة الوطنية اللي هي بطبيعة الحال كرسها الدستور هي اللغة العربية، موجودة مدرسة في الجامعة، يقع تدريسها في الجامعة، ولكن ثم لغة أخرى اللي نتعاطوا معها يوميا. السؤال المطروح هو هل أن هذه اللغة يمكن أن تدرس، يمكن أن تكون موضوع نشر؟ السؤال يبقى مطروح. يبقى أن هناك تجارب في العالم لابد أن نتابع هذه التجارب، مثلا بالأساس مالطا اللي لغتها هي خليط بين لغات مختلفة، والموضوع اعتبر أنه يبقى مطروح. وثم مسألة أخرى اللي يشتي شهوة يديرها في عشاء، كل واحد اللي حب ذيك اللغة الوطنية كرسها الدستور موجودة في الجامعة والمدرسة، واللغات الأخرين كذلك اللغة الوطنية أخرى اللغة الدارجة يمكن أن تكون موضوع اهتمام ودراسات، ويمكن أن تقنن نحوا وصرفا وإلى غير ذلك. لغتنا التونسية لغة مزيانة، فهمتها اللي هي لازم أساسية ولات عنا، لازم نعلموها لصغارنا في المدارس. علاش لا؟ البلدان الكل قاعدة تحكي بلغتها الأساسية اللي هي اللغة الأم، إلا تونس مع إنها لغة مزيانة، لغة حنينة، لغة فنانة. نجم تقول اللي تونس هي العروسة واللغة التونسية هي نقشتها. النقشة هذيك هي اللي مش تزيننا، هي حضارتنا، هي أمنا. كي تقول أمنا معناتها تقول الحنية، تقول العاطفة. هذه هي لغتنا، احنا لازم نتشبثوا بها، لازم ما نخليوهاش. حتى كي مش نعملوا أي برنامج، كل البرامج تتعمل باللغة الأم إلا تونس تتعمل باللغة العربية، تتكلم باللغة العربية، تمثل باللغة العربية، أي موضوع تناقشوا باللغة العربية. علاش ما تكونش الدارجة منافسة للعربية؟ لغتنا التونسية راهي مختصرة برشا على العربية. العربية تلقى فيها معاني نتاع 20 100 كلمة 100 تفسير. اللغة التونسية تلقاها تفسير نتاع كلمة من كلمتين، مختصرة جميلة برشا. خلينا نركزوا مع اللغة التونسية نتاعنا الحرة الحلوة المزيانة اللي نعاود نقولها، ندخلوها يا ريتنا في البرمجة التعليمية. Je suis Dominique Cobé, professeure émérite d'arabe maghrébin à l'INALCO, c'est-à-dire les langues orientales à Paris. Et donc ce poste, c'est arabe maghrébin que j'ai occupé, c'est-à-dire que je m'occupe
tous les parlers du nord de l'Afrique, on va dire. Je suis plutôt spécialiste d'Yel Darija, c'est-à-dire Maghrebiya, algérien aussi et tunisien. Et je suis venue pour un colloque qui a eu lieu à la Manouba, qui est un peu la revivification, la recréation de l'association tunisienne de linguistique. Et il se trouve que le hasard fait, je suis en contact depuis des années, depuis le début avec l'association Derja. On échange beaucoup avec Ramzi et j'ai eu la chance de pouvoir assister à ce colloque et je trouve ça superbe. En particulier, bon, ce qui est fait pour la Derja, les choses qui sont dites sur l'importance de cette langue qui forme l'individu, etc. Mais aussi là, c'était très émouvant parce qu'il y a eu l'association Ishara qui est venue et on a pu voir l'importance de l'Orat pour les sourds en Tunisie. Et donc c'est vraiment une très belle initiative et je suis très contente d'être là. السلام عليكم مدام جربي سلمى. أنا مغربية، جيت لتونس عندي 11 عام، وبصراحة ما لقيتش صعوبة أنني نهضر بالدارجة التونسية باللغة التونسية. تعلمت بزاف ديال اللهجات وكنت نشوف الفرق، حيت ملي جيت لصفاقس وبقيت نشوف الفرق ما بين الدارجه مثلا في صفاقس، الدارجه في العاصمه، الدارجه في هذاك، لقيت وتعلمت اللغه التونسيه وسافا. ياسين بوزلفة كتبت كتاب بالدارجة في الشعر الحر مع يسرى الدريدي، تحية. الكتابة بالدارجة بصفة عامة معناتها قاعدة تتطور وقاعدة تكثر في المجال الأدبي التونسي والثقافي. الساحة الأدبية يلزمها تكون غنية ويلزمها تكون متنوعة. احنا نشجعوا الكتابة بكل اللغات، خاصة الدارجة يعني معناتها هي صورة اللي نحن الدارجة التونسية هي احنا في نهاية الأمر، هي ما فماش وسيط بين الكاتب والمؤلف وورقته وقلمه. ما يحتاجش باش يترجمها، يفكر بالدارجة ويترجم بالعربي ولا يترجم لغة أخرى. العربية أو الفرنسية أو الإنجليزية هي لغات جيدة ويلزمنا نتمكنوا منها، لكن في نهاية الأمر احنا توانسة ويلزمنا نحكيوا بالدارجة، نفكروا بالدارجة، نتصرفوا بالدارجة ونقراوا بالدارجة. هذه احنا أفكارنا يلزمنا نراواها، أفكارنا يلزمنا نطبقها، نشجع وندعو انه تكثر الكتابات الادبيه في مجال الشعر والروايه والسرد بصفه عامه بالدارجه وتكون اسهل للمتلقي والقارئ. لما اسمي اماندا ليندا، انا سويديه واسبانيه زاده، كبرت في السويد. توا نخدم ونعيش في تونس وزاده نقرا اللهجه التونسيه في الليل. نمشي لدرس في مركز لغات في سيدي بوسعيد. واليوم انا جيت على خاطر شفت هذا، يعني عجبتني الموضوع، حبيت نعرف أكثر عن المنظمة هذه، ويعني الكل أنا أحب برشا اللهجة التونسية وحبيت نعرف أكثر يعني شنو باش نشوفوا اليوم. يعني حبيت نعرف أكثر عن الفرق بين اللغة العربية الفصحى والتونسية. عالسلامة، أنا حاتم بوزويتا، أنا جو سوي دو فورماسيون غرافيست، نعمل كاريكاتور ونعمل الخرافة. هذايا غرام جديد الحقيقة الخرافة، وجات البالي بعد الشيء اللي حصل في تونس، حبيت نحكي عليه بلغة يفهموها الناس الكل، اللي هي لغتنا الدارجة، لغتنا التونسية، اللي هي أنا نعتبرها ثرية جدا باش تعبر على فرحي وغشي وحزني وكل شيء. أسهل لي برشا باش نحكي على الأحاسيس هذه الكل بالدارجة التونسية اللي هي لغتنا العزيزة.